السلام عليكم لي في صافا لاباس عليكم. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير. دونك اليوم ان شاء الله ان اوتر لايف. جيسبر تكونوا في الموعد بيان سور. اليوم غادي يكونوا دي زارتيكل خفافين ظرافين اللي جيسبر انهم يعجبوكم. دونك سمحوا لي غير نتاكد بلي لو لايف راه ملونسي عندي هنا في الانستغرام. ما تلونساش لي، ما عرفتش علاش. سي بون. دونك دابا راه سي لونسي حتى في انستغرام. كنتمنى انكم تكونوا بخير. دونك مرحبا بلاله مهابل اول متتبعه معنا. كيف كتعرفوا راه غيكونوا دي زونسامبل خفاف، دي بوكل، دي شين بوندونتيف، وبيان سور لي موديل ديالي غادكو حتى هما بزاف كتسولوني عليهم. قلت اليوم ندوزهم لكم في لو لايف. دونك جيسبر انكم تكونوا في الوقيته. بيان سور حنا مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه سطات، بالضبط في زنقه دهيبيه الرقم 61، وتنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت بارتو في المغرب. يعني فين ما كنتو كنصيفطوا لكم لي زارتيكل حتى لعندكم. يلسيفي انكم تسكرينيو لارتيكل اللي يعجبكم تدوزوا عندنا سور بريفي. سلام حبيبه، علاش ما كتصيفطوش حتى لايطاليا؟ السلام عليكم لاله مروه. صراحه مالوغوزمون ما كنصيفطوش خارج المغرب، ما كرهناش مي بوغ لانستون ما كايناش هاد لا بوسيبيليتي. السلام وعليكم السلام لاله حياه، لاله اسيا، لاله مريم، مرحبا بكم كاملين في انستغرام. لاله عائشه، لاله هبه، فاطمه، مرحبا بكم كاملين. دونك تبارك الله راكم في الموعد، جيتكم في الوقيته تقريبا بريسك ديال الغدا. دونك جيسبر انكم تكونوا كاملين ديسپونيبل. السلام عليكم. وعليكم السلام لاله اميس، مرحبا. سلام شيماء، عافاك بغيت نشوف براسليات. لاله مريم، هما صراحه ما واجدينش اللي عندي هنا قبالتي، ولكن غادي نوجدهم ماشي مشكل. حتى تقولي للحسين يعطيني دي موديل ديال لي بغاسلي. يبقاي معايا ان شاء الله، راه غادي نوريك حتى لي بغاسلي. كوني هانيه. سلام اختي. وعليكم السلام لاله هاجر. لاله ام محمد، سلام وعليكم السلام. دونك مرحبا بكم كاملين على بركه الله. جو لونس ان شاء الله لي زارتيكل اللي غادي يكونوا عندنا. شي 3 موديل ديال 3 و كلكو موديل ديال واحد. الوغ نكملوا ان شاء الله مع لي زارتيكل. الحمد لله شكرا. دونك عندي اول موديل. ديجا كيف كتعرفوا بالنسبه لعيد الام راه قرب، وبيان سور الامهات ديالنا كاملين تنبغيو اننا نفرحوهم واخا غير بشي حاجه اللي قليله. حاولنا نجيبوا لكم كلكو موديل ديال سنيسلات باش تاخذوا فكره بالنسبه اللي بغاو يديروا دي كادو لي مامون ديالهم. هكا سنيسلات ولا دي غورميت. عندنا من ان بيتي بودجي حتى البودجي، يعني على حساب كل واحد. دونك يبدا من ان بيتي بودجي على حساب اي واحد اللي بغى يفرح لسا مامون. دونك كاينين هاد لي موديل. عندي بحال هاد الستيل هذا كيف كتشوفوا لي هنا البنات. السنيسله كتكون رقيقه اي كتجي فيها هاد لو بوندونتيف فيه ايات الكرسي. لي مامون صراحه كيعجبهم هاد لي بوندونتيف د ايات الكرسي، تيكونوا صحاح. هادو ماشي دوك الخفاف، هادو صحاح تقال. ها نتوما تشوفوا. تبارك الله عليكم نوره. الله يبارك فيك لاله نوره، لهلا اختك شكرا بزاف. سلام جميع الغزاله. وعليكم السلام لاله جوديه، مرحبا. عندك خويطات ديال اليد؟ نشوف الله يعطيك السر. ويلا لا زهره مرحبا. بالنسبه للخويطات ديال اليد راه كاينين لي موديل، غير بقاي معايا راه غنوريهم لك ان شاء الله. تبارك الله عليكم نوره، الله يبارك فيك. ديجا قريت هذا الميساج. السلام عليكم. وعليكم السلام. دونك ها نتوما سنيسله كتجي فيها ايه الكرسي، لو موتيف ديالها صحيح، وبيان سور كتجي فيها ان شان رقيقه. دونك بالنسبه للثمن هذه دايره 1400 درهم، 1400 درهم. هانتوما 1400 درهم كتجي رائعه. فالسنيسه ديال النيلو اللي كتكون رقيقه وديال دائما بيان سور. وكاينين فيهم حتى دوطخ موديل. ملي بغيتو دوزو عندي سور بريفي راه كاينين فيهم بزاف لي موديل. كاين عاوتاني حتى هاد لو ستيل هذا. حبيبه واش كتبيعوا ذهب مستعمل؟ لا جوج ديال لا صراحه ذهب مستعمل ما تنديروهش. دونك تنديرو غير ذهب جديد. فوالا عندنا هاد السنيسله هادي اللي كتجي رقيقه ديال النيلو كيجي فهاد لو بوندونتيف ديال الخميسه صحيح. فوالا هادي حتى هي تقدروا ديروها كوم كادو، كتجي غزاله. سلام اختي منوره، بغيت باكلو واش يكون صحيح ديال 1200 درهم؟ لا روان وي مرحبا. انا تو سويت نوريه لك، انا ديجا لابسه هنايا نفرقوا لك هكا. هانتي بالنسبه لا باكلو ديال 1200 درهم راها رقيقه وصحيحه. يعني هاد لا باك تكلو على حسابي صراحه صحيحه بزاف، ديال دائما ديال الاستعمال اليومي.
وبالنسبه للثمن ديالها راها رخيصه بزاف زعما بارابور للثمن ديالها رابور كاليتي بري راه غيان ادير والله العظيم. لا باغ الي تري تري سوليد يعني كنورك عليها او ماكسيموم قاصحه بارابور لو بري ديالها راها صحيحه. فوالا الا بسما حنا حتى اون باغ 20 كليف لا باغ 20 كليف دايره 1900 درهم دونك فيها بزاف لي 20 كليف اي من اللور كتجي سامبل 1900 درهم لا باغ 20 كليف اي لا باغ ديال لو كلو دايره 1200 درهم ابوبخي 120 اورو. السلام عليكم عافاك اختي شحال الثمن ديال سنسات لويزا اللي في عنقك؟ بالنسبه لهذا الموديل ديال لويز راه كيجي بوندونتيف كيف كتشوفوا راها تعليقه مع السنيسله ديالها داير الثمن ديالها 8200 درهم غير السنيسله والتعليقه 8200 درهم. بيان سور راه كتجي فيها لويزا لداخل قديمه وداير فيها هاد لو كادر تري سوليد يعني فريمون صحيحه. ها نتوما كتجي صحيحه وديال دائما. انا ديجا هنا لابسه لونسومبل كامل كيف كتشوفوا لابسه لونسومبل كامل ديال لويز. ها لي بوكل ديالو كي دايرين تيجيو خطيرين في اللبسه تري تري جولي. ها نتوما دونك سي دي بوكل براتيك ديال دائما صحاحين تري تري سوليد او ميم طون. لو موديل ديالهم راه كيف كتعرفوا هذا لو موديل ديال لويز راه سي انديمودابل. لويز راه دوبي لونطون و il existe ودابا راه ولا مودرنيزي يعني تبارك الله راه سي انديمودابل. دونك كيف كتشوفوا راه كيجيو حلوين هكا في البيسه وداير الثمن ديالهم 11000 درهم لي بوكل 1,20,000 ريال حيت لو كادر ديالهم في الجناب كبيبر وثقال وصحاح ولكن راه ما كيتقلوش على الودينه راهم صحيحين او بور توجور. عندي لو لاشين بوندونتيف دايره 8200 درهم. عندي لا باك ديالهم حتى هي دقيقه وصحيحه داير الثمن ديالها 5800 درهم. اي عندي لا غورميت كيف كتشوفوا معايا ها هي لا غورميت ديالها دايره 6000 درهم. لا غورميت ديالتها دايره 6000 درهم 6000 درهم. اي لا باغ دايره 5800 درهم. لو كولي 8200 درهم اي لي بوكل 11000 درهم 11000 درهم. هادو بالنسبه لو موديل ديال لويز. سينون نكملوا ان شاء الله مع لي شين كيف قلت لكم اللي تقدروا ديروهم كوم كادو اي تقدروا تلبسوهم بوغ تو لي جور. هاد لاشين بوندونتيف الخميسه كتجي صغيره اي لاشين ديالتهم ديال النيلو اللي كتكون صحيحه. الوغ هاد لاشين بوندونتيف البنات دايره 1200 درهم 24000 ريال بجوج 1200 درهم 1200 درهم السلسله والتعليقه ديالتها بجوج. عندي حتى هاد لو موديل هذا اللي كتجي فيه لا مامون هازه لو بيبي ديالها. ها نتوما هازه لو بيبي ديالها كتجي لهاد الشكل فيه حجيرات في الجنب صحيه حتى هو اي فيه لاشين ديال النيلو اللي كتكون رقيقه دونك فيه اون شان رقيقه ولو بوندونتيف دايره 1300 درهم 26000 ريال ابوبخي 130 اورو. فوالا ابوبخي 130 اورو كيف كتشوفوا. اي بالنسبه كيف قلت لكم بمناسبه عيد الام اللي راه قرب ما بقى ليه والو كاين حتى هاد لو موديل تا هو خدمنا هاد لا كونسيبسيون ديال ستي الحبايب. ها نتوما تتجي رائعه كتجي مكتوبه فيها ستي الحبايب على هاد الشكل. نوريكم لي دو كوتي صحيحه كيف كتشوفوا. دونك راها كتبومبي غير حيتاش السميه كبيره كتبومبي ان بتي بو حيت السميه كبيره اما هي راها صحيحه فريمون صحيحه il est très très solide. السلسله ديالتها ديال شوبار حتى هي كتكون صحيحه ديال دائما و سي تري جولي صراحه كوم كادو. هانتوما فيها ستي الحبايب كيف كتجي في البيسه غزاله. Vous faites la livraison en Algérie? Malheureusement non, la INAS. Pour l'instant la livraison se fait juste au Maroc. Donc هادو pour les deux chaînes. عندي حتى هاد لو موديل هذا هادي حتى هي سي اون شين دوبل كيف كتشوفوا فيها لي دو كور الاولاني تيكون خاوي من الوسط اي هذا فيه دي بتيت كور الوسط. لو موتيف راه صحيح لي تري سوليد ولا شين ديالو راه كتكون رقيقه. وبيان سور نيزيتي با ا بارطاجي لو لايف ان شاء الله باش كلشي يقدر يدخل ويتفرج في لو لايف ديال اليوم. وشكرا لكم بزاف على اختكم. عندنا هاد لاشين اللي كتجي دوبل داير الثمن ديالها 1400 درهم 1400 درهم ابوبخي 140 اورو. كتجي دوبل يعني فيها جوج ديال السنيسلات. نحاول نوريها لكم محلوله. ها نتوما فيها جوج دو بتيت غوت هنا الفوق اي من التحت كتجي على هاد الشكل. ها نتوما 1400 درهم ابوبخي 140 اورو 1400 درهم.
عندي حتى هاد لو موديل دو شين. بالنسبه لي كيبغوا هكا دي شين ا بوتي بري ديال دائما كاين هاد لو ستيل هذا، كتجي سنيسله مي فيها اون توت بوتيت فان كليف هنايا صغيره وداير بها بتي كادغ ديال الذهب، والسنته ديالها راها رقيقه كيف كتشوفوا معايا، رقيقه فيها لي كولور البنات. دونك راه فيها النوار، فيها لو فير، لو بلون، نتوما تتجي غزاله. دونك بالنسبه للبنات لهاد لاشين بوندونتيف بجوج دايرين 700 درهم، 700 درهم، 14000 ريال. 700 درهم 14000 ريال. بشحال سيتي الحبايب؟ لاله ياسمين بالنسبه لسيتي الحبايب دايره 2400، 2400 درهم. هانتي سنيسله بالتعليقه ديالتها دايره 2400 درهم، 2400 درهم. فيها سنيسله ديال شوبار اللي كتكون غليظه ماشي دوك اللي رقيقين، وصحيحه بيان سور ديال دائما. 2400 درهم، 2400. عندي لكم البنات حتى لي موديل دو غورميت. هادو البنات راه سون دو روتور. بالنسبه لي غورميت اللي كانوا يعجبوكم ديال قشيوشات دوك اللي خفاف، هانتوما لي في. بالنسبه لي غورميت كتجي غورميت صحيحه وقشيوشات ديالها خفيفين، دونك كيجيو فيها قشيوشات صغيورين وخفاف يعني كيبومبيو. هاد القشيوشات اللي فيها رقيقين تيبومبيو، مي السلسله راها غليظه يعني تري سوليد. دونك نتوما غير حافظوا على هاد لي بيس راه ميطرا ليهم والو. كتجي فيهم بابيون، داك لو بتي كور، لو سيركل. هانتوما السنيسله ديالتهم صحيحه، مي هاد لي موتيف اللي نازلين رقيقين وتيبومبيو شي شويه. هانتوما داير الثمن ديالها 1300 درهم، 26000 ريال، ابوبخي 130 اورو. كاين عندنا حتى لو موديل ديال ال في، راه جو بونس ديجا خديتو عندنا لي شين ديالهم. غنحاول نوريكم لا غورميت. لا كونسيبسيون ديالتها كتجي على هاد الشكل بحال لي بابيون، شفتوا؟ هادي سي لا شين ديال لا غورميت ديال ال في لوي فيتون، كيجيو فيها دي سيركل وسنيسله رقيقه، تقدروا هنا تسدوها فين ما بغيتو. هانتوما لي في كيفاش كتجي على هاد الشكل، فيها دي ال في دو بارطو رقيقه. هاد لي ال في اللي تيكونوا فيها هنايا بيان سور راه تيبومبيو شويه، دونك راه خفيفه يعني رقيقه وخفيفه، خاصكم تحافظوا عليها. بحال هاد لي موديل هادو اللي تيكونوا خفاف ورقاق كيبغيو شي شويه الانسان يحافظ عليهم، مي سي دي موديل صراحه لي موان شير. اللي مشهي بحال هاد لو موديل راه لي موان شير، رخيص زعما، او ميم طون بور تو لي جور يعني خفيف ديال ديما. حتى لا كونسيبسيون ديالتو غزاله، ولكن كتبغي انكم تحافظوا على بحال هاد لي موديل حيت يكونوا رقيقين، دونك تيبومبيو ان بتي بو. دونك راه ماشي غلاض ولا هذا، راه خفافين وتيبومبيو. هانتوما لا كونسيبسيون ديالتهم راها خفيفه. اي كاين عندي كذلك هاد لو موديل. دونك هادي شي شويه ثقيله، كتجي اون غورميت فيها 3 ديال لي غلوي الوسط مسيرتيا، اي دو غلوي في الجناب سامبل، جوج سنيسلات هنايا، اون غوت اي سنيسله هنا لتحت. هانتوما لو موديل تا هو راه كيجي صحيح، وداير الثمن ديالو 3700 درهم، 3700 درهم اللي هي 74000 ريال، يعني كيجي فريمون غزال. هانتوما لا غورميت فيها 3 ديال لي موتيف ديال غلوي، 3700 درهم، 74000 ريال. Essayez de décaler ou annuler l'éclairage car il ne permet pas une bonne visibilité des articles et donne effet flash. لالا فاطمه داكور ما كاين حتى مشكل، انا تو سويت نحاول نقص منه شويه. فوالا جو بونس كو هكا باين احسن. فوالا جو بونس كو هكا راه باين احسن، سي بوكو ميو. دونك لا غورميت اللي فيها لي غلوي دايره 3700. بالنسبه لل في راه دايره 950 درهم، بحال لي بابيون اللي كنتو ديجا خديتو عندنا، راه دايره 950 درهم اللي فيها لي بابيون، اللي فيها ال في 950 درهم. داكشي زوين. ما عندكمش الكوا في الاثمنه؟ لا بشرى الله يبارك فيك، الله يخليك، شكرا بزاف. وبالنسبه للاثمنه دابا باش تحكمي واش عندنا ثمن طالع ولا هابط، خصك تعرفي لو بوا بارابور يعني لي زارتيكل الاخرين، حيت بالنسبه تقدري تشوفي لو ميم موديل ناقص عليه في الثمن، ولكن راه ماشي ناقص عليه، راه لو بوا اللي ناقص، الميزان اللي ناقص.
دونك هادي غير فكره باش ديروها في راسكم ملي كتشوفوا باغ اكزومبل، حيت دابا تبارك الله راه كثروا لي لايف كثر داكشي، غير باش تعرفوا كوم ملي كتشوفوا ان موديل اللي تيكون موان شير ونفس لو موديل نفس كلشي، عرفوا باللي راه ماشي نفس لا كاليتي، صدير ماشي نفس لو بوا، ماشي نفس الميزان، تيكون اختلاف في لو بوا. الا كان هذا عنده مثلا بهذا لو بري وهذا عنده بهذا لو بري، صافي دير كو كاينه اون ديفيرونس دو بوا، راه ما عمر يكون نفس لو بوا بناقص عليه في الثمن، امبوسيبل، حيت حنا كوميم كنحاولوا نديروا اثمنه اللي ناقصه. دونك ملي كتشوفوا نتا راه الثمن ديالو شويه زايد، راه سيتادير الميزان ديالو زايد ولا كاليتي ديالته زايده. دونك راه ملي كتزيد شويه ديال الفلوس راه كتزيد الصح وكتزيد الخدمه اللي كتبقى عندك دائما، هذا هو اللي كاين. دونك راكم عارفين البنات، انسان واخد اللهم ياخذ شي حاجه صحيحه. دونك حنا تنحاولوا نجيبوا لكم كاع لي كاتيجوري، يعني تنجيبوا الخفيف، تنجيبوا الرقيق، وتنجيبوا اللي تيكونوا ناقصين في الثمن، او ميم طون تنجيبوا الثقيل والصحيح، كيبقى على حساب كل واحد فيكم. كاين اللي كيبغي دي موديل ا بيتي بري، يعني تيكونوا ناقصين في الثمن، دونك تنحاولوا نعطيهم لي موديل اللي كاينين رقاق. مي تنقول لكم دائما هذه رقيقه حافظوا عليها، هذه راه هذا كتبون بيحافظوا عليها شويه، يعني ملي غناخذ انا ان موديل رقيق خصني نحافظ عليه باش يبقى ليا بوغ توجور، سينو كنت غناخذ عارف راسي ما كنحافظش بزاف، ناخذ موديل شويه ثقيل صحيح اللي غيصبر عليا. هذا هو اللي كاين. دونك جيسبر نكون شي شويه وضحت لكم الفكره وتكونوا عرفتوا شنو كاين. ملي كتشوفوا ان موديل اللي تيكون نفس لو موديل، راه ما كاينش هذا عنده باغ اكزومبل هذا لو بري هذا راه ناقص في لو بري، نو، كاين فرق في الميزان، يعني هذا تيكون دايرو ناقص في الميزان، قل منه في لو بوا، قل منه في لا كاليتي، سي نورمال غادي يكون ناقص في لو بري. هذا هو اللي كاين ومرحبا بكم. يعني ملي كتشوفوا بري ناقص، حنا راه عندنا اثمنه ناقصين، مي تيكونوا خفاف، دي موديل اللي تيكونوا خفاف راه تنقولها، يعني ماشي ما تنقولهاش. موديل اللي تيكون خفيف ما تنقولش لكم راه غليظ ثقيل صحيح، نو، موديل اللي تيكون خفيف ا بيتي بري تنقول لكم راه خفيف رقيق، خاصكم تحافظوا عليه بحال هذا الموديل ديال الفي، راه رقيق. انا باغ اكزومبل اللي نلبسو خاصني ما نجروش، باغ اكزومبل ما نوركش عليه بشي حاجه، باش كوم سا يبقاو لي موتيف دائما كوم سا دائما بوغ تو لي جور. سينون كنت غادي نعرف راسي ما كنحافظش، ناخذ ان موديل اللي تيكون تري سوليد صحيح وديال دائما، هذا هو اللي كاين. مرحبا، وجيسبر ان ليدي تكون وضحت لكم، يعني ما كاينش هذا غلا من هذا ولا هذا رخص من هذا، نو، عنده ميزان ثقيل وصحيح، واحد عنده ميزان قل منه، وبيان سور لي بوا ولا الميزانات وداكشي كيتخدموا في يعني اللي هذا لي بوا كاملين اللي نتوما بغيتو خفيف رقيق تحافظوا عليه راه كاينين، بغيتو شي حاجه صحيحه يعني كيبقى على حسابك انت واش كتحافظ ولا ما كتحافظش، هذا هو اللي كاين. ومرحبا بكم كاملين. هذه غير اون بتيت بارونتيز باش تفهموا شي شويه الفكره، يعني انا كنحاول او ميم طون تنوريكم لي موديل، او ميم طون تنبغي نحطكم سور يعني سور لو شومان، تكونوا فاهمين شنو كاين. داكشي راه زوين، الله يسخر، اللهم امين. لا يختك، شكرا. السلسله ديال ال في كاينه ولا لا؟ وي لا لولو، بالنسبه للسلسله ديال ال في راه موجوده، داير الثمن ديالها 650 درهم، 650، فيها القصيره وفيها الطويله. الوغ نكمل ان شاء الله مع لي باغ. دونك لي في بور لي باغ عندي لكم هاد لو موديل تري جولي، هانتوما شوفوا لي هاد لو موديل دو باغ كتجي رائعه البنات، جو بونس راه باينه مزيان. فوالا كتجي هنايا فيها بحال واحد الشبيكه تري مودرن قاصحه، لي تري سوليد صحيحه، اي بور لو بري ديالها 3000 درهم، 3000 درهم، راه ما فيها لا حجر لا والو، سامبل دايره 3000 درهم، 3000 درهم. نحاول نبينها لكم في هاد اليد هادي، من اللور كتجي سامبل، اي من القدام كتجي مشبكه بيان سيرتي. سلام. السلسله اللي فيها ايات الكرسي بشحال فيها من سنتيمتر؟ الله يخليك الاخ ميد ياسين، بالنسبه لهذيك لاشين فيها 39 سنتيمتر في الطول، يعني قصيره كتجي هنايا تقريبا فيها 39 سنتيمتر. الا بغيتي الطويله كاينه فيها 46 سنتيمتر كتوصل لهنا، زايد عليها ب 50 درهم. دونك السلسله راه ما تيكونش مشكل في الطول، راه عندنا الطول القصير، عندنا الطويل، كيبقى على حسابك انت شنو بغيتي. الا بغيتي طويله غندوز عندي سوق بريفي نوريها لك. الوغ بالنسبه لاباغ ها هي كيفاش كتجي، فوالا لي في دايره 3000 درهم، 3000 درهم تري pour tous les jours، وداير الثمن ديالو 1800 درهم، 36000 ريال، ابوبخي 180 اورو. اوكي اختي، دابا نتواصل معاك ان شاء الله، ان شاء الله. لالا لولو مرحبا بك، الله يا ودي. السلام عليكم اختي شيماء. وعليكم السلام لالا ماما جاد، مرحبا بك. دونك بوغ لا باغ ها هي كيفاش دايره لي في،
دونك كتجي سامبل وداير الثمن ديالها 1800 درهم. راه جو بونس باينين لكم لي ديتاي ديالها. عندي حتى هاد لو موديل حتى هو كيجي سامبل ديال كارتيي. كارتيي كيجي غليظ كاملو فيس، كله فيس ما فيش كاع الحجر، دونك كاملو سي دي فيس غليظ صحيح. زعما صراحه لو موديل كارتيي سي لي باغ اصح ما كاين في لي باغ هو الكارتيي ديال لي فيس فريمون تري سوليد قاصح ديال دائما. اي بالنسبه لو بري ديالو داير 2300 درهم، 46000 ريال، ابوبري 230 اورو. دونك فوالا كيجي كاملو دي فيس وصحيح ديال دائما. نكمل ان شاء الله. عندي لكم حتى لي موديل دو باغ دو مارياج. كاين هاد لو ستيل هذا، نحاول نلبسو لكم. كاين هاد لو ستيل هذا ديال لا كورون، فيه التاج هنا من الفوق، داير الثمن ديالو 2400 2400 درهم. نتوما كاينه لي فاموز باغ دو كارتيي مارياج، فوالا كاينين هاد لي دو. اختي شيماء كاينين لي غادكو تشوكر. لا نو هاد لا، بالنسبه لي غادكو بور لانستون ما كاينش تشوكر، كاين الغادكو. واش كدوي على لي غادكو القدام ياك؟ المهم لي غادكو اللي كيتباعوا الغرام راه هما هادو تيجيو هكا هابطين. اما لا بغيتي يكون تشوكر نصاوبو ليك سور كوموند، نخدمو ليك تشوكر مي ماشي هادو ديال الغرام اللي كيتباعوا الموديل هما اللي كنخدموهم تشوكر. فوالا بالنسبه للسنيسلات ديال لي غادكو راه هما هادو، راه فيهم بزاف ديال الميزانات، فيهم ثقيل مويان الغليظ الرقيق. هانتوما دونك هادو البنات راه كنبيعوه جداد ماشي اللي مستعملين، يعني كيتخدموا جداد من لاتوليي كيتباعوا جدادين. لا شدو باينه مزيان دونك فوالا راه كاين فيهم كيف قلت لكم الغلاظ والرقاق. دونك هادو البنات راه كل وحده والثمن ديالها. الوغ نحاول نعطيكم الاثمنه. شحال هادي 6000 ولا 6900؟ بالنسبه لهاد الاولانيه البنات اللي كتجي شويه ما غليظاش بزاف دايره 6900 درهم 6900. عندي هذه اللي تحت منها دايره 6700 درهم، هذه اللي تحت منها 6700. عندي الثالثه شويه ثقيله، الثالثه دايره 14000 درهم 180. عندي الاخرى 150,000 ريال. ياك 150,000 ريال هاد الاخرانيه البنات. دونك فوالا الا بغيتو لي ديتاي ديالهم دوزو عندي سور بريفي نعطيكم لي ديتاي ديال الطول الميزان العرض وداكشي كامل ان شاء الله. الوغ بور لي مارياج هانتوما دونك نحاولوا ان شاء الله نحترموا الاذان حيت كيأذن مثلا الاذان ان شاء الله ونكمل معكم. دونك سي بون البنات، دابا جو بو ريبروندر ان شاء الله اللايف ونكملوا معكم. عندي لكم البنات هاد لي موديل ديال لي 3 براسلي 3 دي. فوالا تيجيو 3 براسلي 3 دي صحاح ديال دائما. هانتوما راهم رقاقين يعني راه ما غلطش بزاف ولكن صحاح يعني فريمون قاصحين وديال طول لي جور. وبالنسبه للثمن ديالهم البنات دايرين 9800 درهم. هادو 9800 درهم 9800 درهم. جوبونس راه باينين لكم دابا مزيان. بيان سور الا بغيتو لي ديتاي ديالهم كاملين دوزو عندي ان شاء الله سور بريفي ونعطيكم طول العرض لي ديمونسيون داكشي كامل. عندي كذلك هاد لي 3 براسلي دايرين 15600 درهم 15500 درهم. كيجيو 3 اي فيهم وريدات هنايا من الوسط سامبل صحاح ديال طول لي جور. اي بالنسبه للثمن دايرين 15500 درهم 1,910,000 ريال، تا هما صحاحين وديال طول لي جور.
بيان سور عندي حتى هاد لي 3 موديل دو براسلي كيجيو حتى هما هنايا جوج بلديين وحده سامبل من الوسط، وداير الثمن ديالهم 1,050,000 ريال، 12,500 درهم. فوالا 12,500 درهم البنات. عندي كذلك هاد لي زانسامبل دي نوفوتي اللي جبنا ليكم ديال الحجيره. دونك هادو البنات راه فيهم لي كولور. ديجا نتوما عندكم هاد لي باغ، هادو كانوا سي دي باغ ديال لي كولور ديال 1000 درهم، كانوا دي باغ خفاف يعني ديال دائما حتى هما كيجيو زوينين. خدمنا فيهم بزاف ديال لي كولور. دونك كاين لو روز، لونسامبل كامل داير 4300 درهم البنات، ياك 4300 4200 4200 درهم البنات، 4200 درهم تقريبا 420 اورو. راه فيهم لو فير، فيهم لو روز، لو نوار، لو بلان، فيهم بزاف لي كولور عندهم. سي غورمات دي بوكل شين بوندونتيف اي لا باغ. عندي كذلك لي بوكل. دونك لي موديل دو بوكل عندي هاد لو ستيل هذا، هاد لو ستيل هذا دو بوكل كتجي فيه لانفيني، فيه هاد لو موتيف ديال لانفيني، وداير الثمن ديالو البنات 1100 درهم، 22,000 ريال. عندي هادو حتى هما كيجيو دي كريول رابطين فيهم خشيوشات، هادو صغارين حيت كاينين الصغار وكاين الكبار. هادو صغيورين كيجيو فيهم قليبات نازلين، دايرين 2200 درهم، 44,000 ريال. وعندي كذلك هادو حتى هما كيجيو نصهم قلوين نصهم مشبك، داير الثمن ديالهم 1500 درهم، 30,000 ريال. واش كتعبروا ستاجير مصرفه؟ لاله وفاء بالنسبه للمصرفه لا ما كنديروهاش صراحه بوغ لانستون. بالنسبه للمصرفه ما كنديروهاش لاله وفاء من وجده، مرحبا، يعني تنديرو غير لي سبيس بوغ لانستون، مرحبا. الوغ لي بوكل كيجيو على هذا الشكل، نصهم مسيرتين نصهم مشبك، وداير الثمن ديالهم 1500 درهم، 30,000 ريال. دونك فوالا لي في، كنتمنى ان لو لايف يكون عجبكم ويكون داكشي اللي كنتو بغيتو. بيان سور راه حاولنا نديرو لكم فيهم ان بو دو تو دي زانسامبل دي شين، وكيف كتعرفوا راه لا فيت دي مير قربات. حاولوا ما تنساوش لي مامون ديالكم، راه بيجوتري اميره الي توجور لا ا فو بروبوزي لي ميور شوا ان شاء الله ا بيتي بري. راه كاينين لي شين، كاينين بزاف ديال لي بروبوزيسيون دو كادو الا بغيتو ديروهم لفو مامون. اقل حاجه ممكن نديروها الصراحه لوالدينا اننا نجيبوا لهم بتي كادو، واخا راه تيبقى قليل في حقهم بيان سور. راكم عارفين الامهات شنو كيسواو، راه شي حاجه كبيره. شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم، تنبغيكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في لايف جداد.